اللهم بارك، شد في راسو وعطاه برد لي قلبي صراحه. بصح الاخر كي غلط فيها كنت صيفط message كنت نقول صافي نزلوا دابا، نزلوا دابا، غيغلط اكثر، فهمتي؟ المهم من بعد شنو اليوم سيف شاف l'exploit كاين رامي et tout، انا ورامي واحد دابا غندير في حاجتي كلشي. شنو غدير القحبه؟ غتنوض تصيفط سيف كما كانت كتلعب بلال، ولات كتلعب بسيف. تخيلي معايا دابا شنو غادي تصيفط سيف ليا انايا، غتقول ليه باش يفرقني. ما راح خليه وما راح سمعه. هاي تحذير لإلك، تحذير واضح. إذا تجرأتي تذكري اسمي مرة تانية على لسانك، والله والله لمرمطك، مرمط بيك البلاط المغربي كامل من المحاكم، في المحاكم. لن أنزل لمستواك، لن أنزل في مستواك أبدا. واضح؟ ومثل ما قلت لك وبرجع عيدها، إذا أنت مفكرة حالك عم تعملي لي عثرات في طريق نجاحي، أنا والله أدعس عليكي هيك وأعملك سلم لنجاحي وأركب عليكي أنت وأمثالك. واللي حابب يضل معي رفقات على عيني وعلى راسي وفي قلبي، واللي محابب الباب يفوت جمل. منولة خادي كفو حبيبتي، شكرا. الباب يفوت جمل كما قالت رضوى الشربيني. وبالنسبة لآخر مرة، أي شيء يخص فؤاد، أنا وفؤاد انفصلنا. إذا هو سوى شيء، هذا الشيء بيرجع له. بتحكوا مع الجهات المعنية، تحكوا معي أنا ليش؟ شو خصني؟ ايه شو خصني؟ يا الله أنا شو خصني؟ آخر همي وآخر همي شو ما يقولوا، غلط ولا صح. وأنا بعرف وإنتي بتعرفي إنه المحادثات اللي نزلت عنك كان كلامك وكان صوتك، وكنتي بتحكي مع هداك الشخص. ولو تشوفي كفو حبيبتي، ولو تشوفي أو تلاقي one message واحد إنه أنا بشجع ماري حبيبتي، كفو حبيبتي فوفا، إنه أنا بشجع على إنه حدا يسبك أو يسب أي مشترك، تعالي واجهيني، لأنه أنا ما بشجع على هذا الشيء. ما بطعن أنا بشرف مرة، لأنه اللي جابتني مرة فأنا بحترمها. Okay دينا، thank you. وأنا إذا اليوم إجيت وجاوبتك هذا لسبب واحد وأحد، لأنه في ناس بتحبني، ناس محترمة، ناس بتتفرج بعين صح، ما حدا راشيها مشان تتفرج، ما حدا عم يضربها على ايدها يقول لها لا please تفرجي وحبيني، لا، هن بيحبوني لانه شافوني انا كيف صادقة. وانت اذا بيتفرجوا عليكي هلا فهذا لسبب واحد، لانك انت بتطعني بشرف الناس، بس بعدين ما رح تلاقي حدا في حياتك، رح تضلي وحدك. رح اسبوع. انا بلال اتصلت فيه يوم عيد ميلادي، وايه انا اتصلت فيه، شو قلت له؟ قلت له بدي استفسر على شي صار. الشي اللي صار هذا خبزته وعجنته هي وياه كمان على شرفي من قبل ما يكون اي شيء. سيرين thank you يا سيرين، كفو يا حبيبتي كفو، شكرا. من قبل ما يصير اي شيء، واضح؟ انت عملتي لعبة وخططتي وسويتي كل ما بيجي ببالك، كفو حبيبتي، مشان تطلعي. بس لما لقيتي حالك ما رح تنجحي بال program، قلتي خليني اطعن بشرف البنات اللي رح ينجحوا بال program.